عليكم وليدات، نهار جديد، نهار توب، نهار بوغوس. اليوم ان شاء الله غادي نطلعوا لاكبر قمه في العالم اللي هي قمه ايفرست. مازال لينا ماكس اوكسيجين، نديروا واحد الدعيوه فيت في با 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 ونديروا الديبار. كونتاكتاني واحد السيده تا واش باغي تمشي ليفرست، قلت ليه باغي نمشي ليفرست، قال لي يلاه الحق عليا تزاح حنا نتلاقاو السيد تو سويت. الله يدوز هادشي بخير ان شاء الله. ليفرست الوليدات، ليفرست. وين ناصر؟ سافا؟ انا راه موجود كي جيتك شو الساك والمسائل. انا قول لي دابا باش ما نضيعوش الوقت، غنشدو طريق الرباط، غنشدو باش نديماريو ديريكت. لا روكاد هذا راجعين اليوم في الليل. غنرجعوا اليوم بالليل. اليوم بالليل نرجع. غنمشيو ليفرست ونرجعوا اليوم بالليل ان شاء الله. مرحبا بكم عاوتاني في الدار. رجعنا مشينا ليفرست وقيلا رجعنا ناصر ياك. تلاقينا اليوم من بيرسون انكرويابل تبارك الله، ناصر بن عبد الجليل، لو بروميي ماروكان اللي طلع ليفرست. سان في بليزير انه يكون معايا اليوم في الدار. سي ناصر مرحبا بك اخويا. خلعتيني بديك التعيطه ليفرست هي تخلعت وفرحت. دابا ما كاين لا ايفرست لا كاين. بارل شويه دو توا. كبرت هنا ابخي تي بونكي، خدمت واحد 10 ans. داكور خدمتي في البنكه خارج، من بعد دخلت المغرب. مي اكوتي سا كان عندي واحد العشق كبير للرياضه، وسبيسيالمون تسلق الجبال. اون فيت مين بديت كان واحد لو تشالنج سميتو لو تشالنج دي 7 سومي، طلع على قمه في كل قاره. دونك كنت بديت بلوروب، من بعد مشيت افريقيا كيليمانجارو، و 2012 قلت بون جو بونس كو دابا نجرب على قمه في العالم ليفرست. فوالا ليفرست. كنتي كتخيل راسك غديرها شي نهار؟ ملي كنت صغير كنت نقرا شي في لي ليف ولا شي، تقرا على البول نور ليفرست وداكشي، تقول لك شي ماشي ديالنا، ماشي ديالنا، داكشي ديالنا. عمري ما شحال نقد نطلع حتى لهاد القمه المغرب. سيل شوز كي ما فريمون موتيفي سي ملي كنت نبغي نقول غنمشي ليفرست، كان تيضحك عليا، تقول لي واش شتي راسك ماشي كبير ماشي صحيح، انت مغربي ما دايره دونك سي با بوسيبل، حتى شي مغربي ما حاول يطلع. ما سحبنيش غنطلع حتى القمه، ملي قلت او مو غنحاول كوم سا انا ما نجحش، مغاربه بعد مني يحاولوا ينجحوا. طلع ليفرست كيفاش كتبريباري؟ يفو ديجا مونتي دي مونتاني موان هوت بحال دي 6000 متر 7000 متر. بديت انا بتبقى تبدا ب 4000 كل عام. جيسي دو فير اون مونتاني ان بو بلوز إليفي. كاين لا كونكاغوا في الشيلي حتى هو سي 7000. زعما ات فيزيكمون بري. انا جيتي ماراثونيان دونك فوزي دي ماراثون اي تو. اون فيت ليفرست هو سا دور شهرين، حيت عندك واحد شهر ونص لاكليماتاسيون، حيت سي مونك دوكسيجين. في لو سومي كاين 30% دو لوكسيجين اللي تنتنفسو هنا. يفو سابيتوي، يفو واحد ان موا يدمي. ما تنطلعوش دقه. يا بليزيور كون سور ليفرست. مي كون باس لو سومي كاين واحد 4 كون. كل سيمانه tu pousses un peu tes limites ديال بحال كون باس كون 1 وتعاود تهبط الكون باس، حيت tu peux pas aller plus haut. لا سيمين دابري غتعاود دير كون باس كون 1 كون 2 وتعاود تهبط حتى من بعد شهر ونص عاد تطلع ديك. وديك الهبطه ديالاش اكزاكتومون؟ اون فيت ملي تتهبط ton corps عادي ديفلوب ان بو بلوس دو globules rouges pour capter de l'oxygène، بحال لي ماراثونيان كروج وداكشي ملي تيطلعوا تيمشيو لإفران وتعاود يهبطوا للرباط، تيدوزو 3 سيمين في إفران ويهبطوا. Les Kenyans, les Éthiopiens, c'est comme ça qu'après ils ont des performances très bien parce que comme ils s'entraînent avec pas beaucoup d'oxygène, mais تيرجعوا la surface de la mer يكونوا مزيانين. Sûrement مي عيط للفامي اللي كانت في القمه، جابنا ان تليفون ساتيليت شد الريزو. لا سورتو لا باتري تتموت دغيا، دونك فريمون كنت مدخلو لداخل مزيان سخون وداكشي، قلنا لي مي غنخرجو دونك لي تايفاير. كنت فرحان مي اون ميم طون باقي خايف شويه، حيت قلت له سي با فيني دابا، سي با بحال ماراطون مي تتسالي صافي وصلتي، دابا خصك تعاود تهبط. الله يحفظ الناس اللي تيموتوا في ليفرست تيموتوا في الهبطه. كاين ناس بزاف كيموتوا ياك 30 بيرسون باغ ا بو بري، باسكو سوا تيزلقوا سوا تيكونوا عيانين وما خلاوش
assez d'énergie باش يعاود يهبطوا باسكو هما تيقولوا بركه نوصل لو سومي ويحل الله نشوفوا سواء مونك دوكسيجين ما بقالهمش الاكسجين في لي بوتاي اللي كانوا داين معاهم اي لا ديرنيير دي شوز سا اريف الله يحفظ سا سوفون ميم في لي اكسيدون دو لا روت وداكشي مي تنقربوا لوبجيكتيف لا كونسونطراسيون تتهبط تنقولوا صافي وصلنا للدار صافي بركه اون اكسيلير وهذا. Et donc vraiment, il faut toujours rester concentré jusqu'à la dernière minute. Il y a même des avalanches apparemment. Oui, bien sûr. Après, il y a des avalanches. Oh, oh. météo tous les jours تيقول لنا راه ما سكتش تمشي اليوم بعض المرات تنبقاو 3 jours bloqués في ان كون حيت تيقول لنا راه يا دي ريسك دافالون مي بارفوا tu peux pas prévoir الا كانت واحد لافالونش واحد 200 متر كون دزنا 10 دقائق قبل كون الله يحفظ كنا فيها. L'avalanche, en quoi c'est dangereux exactement? Tu souffles, elle te couvre, 4 متر ديال الثلج. Ou en fait ce qui se passe c'est que les gens pour essayer de s'en sortir تيحفروا ولكن à la fin tu es بحال dans une bulle وملي تيتقاد هذاك الاكسجين في لا بول الله يحفظ tu étouffes. انا بغيتك تعاود لي دابا كيفاش كدوز نهار في ليفريست. صعيب سي با الكوتي فيزيك سي هاد لو مونطال حيت شهرين وانت مسخسر تتنعس في الكيطون موان 20 موان 40 باسكو تعرفوا راه تنطلعوا في الليل. علاش في الليل باسكو لا نيج تتكون باقي قاصحه وجامده باش ما تطيحش باش ما تزلقش تطلع في الليل وتتنعس في النهار. تنفيقوا مع داك 12 الليل تتلبس دريه تتكون في ساك دو كوشاج تتنوض واحد البرد تيسي دو تابي رابيدمون واحد 2 تمشي تعمر واحد الساك كبير بالثلج وتجيبو في لاطون ديالك تيبقى في لاطون غير تتفيق تتبدا تدوب. جينيرالمون تتكون جوج في لاطون دونك واحد تيدوب الاخر تيمشي يجيب الثلج دونك كتعاونوا باش ما تثقلش عليك تجي لا نوريتور ليوفيليزي بحال يابسه. Et en fait, dès que tu dis dès que le manque de la nourriture, ça gonfle. Et tu peux avoir du muesli, tu peux des pâtes libres. Et donc les nouilles chinoises aussi, tu dis finalement. Tu as les noix, tu dis voilà des barres, des barres. Tu en as pour 7 heures, 8 heures généralement entre deux camps. Le camp de base, camp 1, camp 2. Tu es toilette. Toilette, ça va chouïa. Alors tu fais ça dans un plastique ou c'est que tu donnes ou tu le sac ديالك parce que ما عندكش الحق تخليه في الجبل تتجمع معاك داكشي تعاود تهبط للكون باز وفي الكون باز عاود تعطي لهم تعاود يجيو لكاتماندو او موان واحد 2-3 يديروا الماء معاك باش تشرب انت ماشي. الاول تدير الماء تيحر ابخي واحد 1 اور تيولي بارد حتى لي بوتاي سي دي بوتاي سبيسيال دي تيرموس هذا باش ما يجمدش الماء. تتجمع طون ساك راه لو ساك ديالك فيه واحد 20 كيلو تتهزو مع الليل il faut être très organisé même في لو ساك ديالك تنكونوا اون ايكيب تنكونوا واحد 6 7 دونك جيت افيك دي اوستراليان نيوزيلاندي امريك انجلي تيكون دي شيربا هما دوك الناس ديال نيبال اللي عايشين تما ولاد البلاد تعرفوا ils sont habitués dès que le manque d'oxygène donc ils sont très forts physiquement. ملي تنوصلوا لو كون بارفوا تيوجدوا لنا امونجي باش ملي غير توصل ماشي عاد تمشي دوب الثلج وداكشي هما تيوصلوا شويه قبل منا تيساعدونا في الكيطون وداكشي تيصوبوا quelque chose de très important فين تيساعدونا ça nous sauve la vie. les passages difficiles ils mettent des cordes fixes comme ça انت تتعلق alors انت تطلع parfois en escaladant parfois en marchant à chaque fois tu t'accroches لواحد لا كورد فيكس باش الله يحفظ لها تحتي ما غتزلقش كلشي غطيح à chaque fois هاد لا كورد فيكس elle a des points tous les 50 mètres زعما ما يكونوش هما شي واحد بحالي ما يبقاش يطلع. il faudrait être vraiment professionnel c'est risqué et c'est risqué parce que تزلق مره تموت. wifi دابا الويفي في ليفريست en fait j'ai beaucoup de chance في l'équipe كان واحد السي sponsorisé par une boîte satellite du coup il avait le wifi فابور ولكن ما بغاش يبارطاجي في الفلوس عطاني مي بدا تيشوف عليه لي فولوور بزاف وداكشي تبرزت قال لي لا صافي انا راه tu vas me garantir وداكشي حتى تتنعس وعاد عطاني الويفي ما بغاش. اي اون فيت ان مومون شفت واحد الكود كان تيستعملو الوغ شنو كنت ندير باش ما يشوفنيش انا في الويفي كان عنده لاطون ديالو قدام الطواليت كنت نمشي للطواليت كنت ندير الويفي دونك خشات الكود. شنو هو الاحساس ديالك دابا ناصر ملي كتكون سور لو سومي تاع ليفريست؟ الحقيقه ديجا قبل ما نوصل له ديك 50 متر اللي كانت بقات لي لو سومي لو شيربا اللي معايا قلت له شوف غنمشيو بشويه حيت جو سافوري هاد لو مون. Nasir! Allez! Allez! And some others coming on the reach. And Nasir, come up. Nasir! أول مغربي على قمة العالم l'Everest. Premier Marocain sur le sommet du mont l'Everest.
Ça va, Nasser? Super! Yeah! Yeah! Viva Morocco, viva Népal! L'image encore que j'ai les sommets, c'est que souvent on est dans la vie, on croit que l'homme, il maîtrise la science, il est capable de faire إمارات فيهم 300 متر كيلومتر. Mais quand tu fais القمة وتشوف هاد كاع الجبال هادي ملايين سنوات وهما تما وانكور ان شاء الله dans des millions d'années ils vont être là. Tu te dis زعما سبحان الله, on est peu de choses, on est بحال une poussière, alors que la nature c'est vraiment quelque chose d'incroyable. Tu sens la grandeur de Sidi Rabbi, tu vois qu'il a fait de la nature. Très content, mais je réalisais pas. Je me dis كنت نحلم, كنت باقي انا في الكونكات باقي ناعس. C'est un rêve que j'avais depuis 15 ans, 20 ans. وكنت كتشوفو قدامك. واحد القضيه واعره بارابور ا ناصر دار واحد لا شوز تري رومانتيك. جو كخوا كو البنات كاملين يقدروا يحلموا بهاد القضيه اللي دار. Tu as fait une demande de mariage le sommet تاع ليفريست, c'est-à-dire ماشي غير طلعتي ليفريست, مي طلعتي ليفريست عيطتي لتي بارون, ensuite tu as fait une demande de mariage. عاود لي على هاد القضيه. J'avais pas planifié قبل ما نمشي ليفريست, خممت فيها واحد 2 jours avant le sommet. مي بدات يبان ليا يمكن ان شاء الله نقدر نوصل للسومي. درابو ابيض كتبت عليه فاتين veux-tu m'épouser, ودرت لا فوتو بحال خديت غير التصويره ولحتها في فيسبوك بالويفي. دونك j'ai même pas eu la réponse sur place. Après j'ai vu Facebook في les commentaires كاع اللي سميتو فاتين تيقولوا سي ال دي نون جو دي وي. Ça m'a mis la pression. Nasser, j'ai une autre question qui est Elle a dit oui. Elle a dit oui. Comment est-ce que tu finances un voyage au sommet de l'Everest? J'ai beaucoup de la question parce que c'est des voyages surtout l'Everest. Camp de base, c'est le visa de Népal. Mais au-dessus du camp de base, le sommet, c'est un visa, il s'appelle un visa pour le sommet de l'Everest. Ok. $10 000. $10 000. $10,000. Généralement, un voyage qui coûte $40 000, $50 000. C'est très cher, mais quand j'ai dit quelque chose, ça arrive. Donc, je suis مقاولة مغربية. Tu dis voilà, on a brûlé. Donc, tu as un sponsor. Voilà, des sponsors. Tu expliques le projet. J'avais beaucoup de chance avec elle. أول مرة أطلع الراية المغربية على قمة. Donc, كانت هذيك الرمزية ديال le symbole. Beaucoup de chefs d'entreprise واجبوني قالوا لي pas de problème, نساعدوك. هذا j'avais واحد 4 sponsors. انت كنتي خدام في لا بنك, خديتي دي فاكونس, درتي لي جيست, رجعتي بالك العالم في شكل ديميسيونيتي. علاش ديميسيونيتي بالضبط؟ Parce que c'est ma passion. La vie elle est courte. ما عندناش الوقت نعيشوا حياه شي واحد اخر. بغيت نعيش الحياه ديالي بحال اللي تنقول ديما الناس اللي درتيو داكشي اللي تتبغيو راه غتنجحوا ان شاء الله. سي با فاسيل تو لي جور, يا دي جور جيزيت ميم لا سوسيتي المجتمع ما تيفهمش بزاف. انا لي بارون ديال المرات تيقول لي واش نلقى خدمه ولدي رجع للخدمه. سي فري كو بزاف ديال جون عندهم هذا لو بروبليم مع لي بارون ديالهم, ديال كيبغيو يديروا شي حوايج اللي هما كيبغيو ولي بارون كيتعكسوا. علاش؟ حيت باغيين يديروا اكزاكتومون شكون لي بارون باغيين في راسهم لولدهم. Les parents, je pense, ils ont peur que qu'on gagne pas bien notre vie, ما تقدرش تعيش مزيان بداك الهويه وبلا باسيون. On n'a pas besoin de gagner beaucoup d'argent pour être heureux. الحمد لله surtout في بلادنا. إذا vraiment عندك واحد لا باسيون لشي حاجه راه غتنجح. باسكو الناس تيحسوا بين tu es passionné. دونك يبغيو يساعدوك. انا سي دابا في لي زوت تشالنج غنهضروا عليهم. لحقاش j'ai pu avoir des sponsors parce que les gens ils ont vu que j'étais sérieux, que j'ai obligé de les projets sérieusement. Moi, l'Everest, premier challenge, les deux. قطب الشمال. قطب الشمال. C'est-à-dire le pôle Nord. Le pôle Nord. Le pôle Nord ou le pôle Sud, ça me fait rêver. Je me fais qu'on les ours polaires ou le pôle Nord, c'est pas un continent, c'est de la glace فوق الماء. الله يحفظ لك حتى تطيح في l'océan Arctique. Donc c'est quelque chose. C'est avec le risque quand même. Ce que j'aime bien, c'est m'adapter لشي حاجة اللي عمري ما كنت نخمم نكون فيها. دابا لو بول نور تقولها لي اجي ملي كنت صغير تقول شي نهار غنمشي لو بول نور امبوسيبل نقول لك راه تتفلى علينا. جي في اوسي ان اوت تشالنج اللي فريمون عجبني بزاف افيك كيلكان دو باسيونون ان شاء الله شوي سيغ تو فا لو ريسيفوار تاعو سميتو محمد لهنا. سي ان اتليت para-olympique, c'est-à-dire عنده رجل وحده تيدير لو ترياتلون في لي جوز اولمبيك. وبغينا نديرو لو بلو لون ترياتلون او موند. شنو درنا؟ طنجه للقويره. علاش؟ حيت ملي كنت صغير ديما تنسمع المغرب من طنجه الى القويره. دونك اون ناجي في ديترويت جيبرالتار. من بعد درنا طنجه داخله اون فيلو 180 كيلومتر كل نهار. واحد الطوبيس تابعنا تنعسو فيه تناكلو فيه. ومن بعد داخله القويره كان 490 كيلومتر درناها جره 50 كيلومتر كل نهار. دونك بلوس كان ماراثون كل نهار pendant 10 jours. حيت عنده رجل وحده تبارك الله عليه. دونك كون جو مي بارفوا جو مي بليني وكنت عيان وداكشي تنشوفو
تنقول انا سي جينيال بون برافو ليه من هاد لا فيديو تبارك الله. انا عارفك كدير بزاف دي كونفيرونس دايوغ ريسامون درتي واحد لو سبيكتاكل كبير فين حضروا فيه بزاف ديال الناس اجوردي لي ميساج انكور tu veux transmettre الوليدات اللي معنا. دايوغ سبيكتاكل سميتو اشاكان سون ايفريست. اشاكان سون ايفريست. سون ايفريست كل واحد القمه ديالو. شتيني انا شي با تري فور ماشي كبير ماشي صحيح لا انا وصلت لليفريست راه بزاف الناس يقدروا يوصلوا لليفريست وهذا هو الميساج اللي بغيت نعطي للوليدات زعما حتى في الحياه ديالهم راه يا با بوزوان دافوار شي طالون باش تنجح في الحياه غير بالخدمه ولا بيرسيفون وسورتو الثقه في النفس سيدي خصنا نثقوا في راسنا. حنا هنا في لا سوسيتي بعض المرات اوني با بحال ديك لي زاميريكان تيثقوا في راسهم تيقولوا بغيت نكون ان شامبيون فوالا. هنا تقول ملي تكون صغير تقول تي بارون بغيت نكون ان شامبيون يصافقك يلا سير خدم فهمتي. هاد لا جينيراسيون ديالنا غتبدل هاد لا فاسون دو فوا وتنبغيو نشجعوا لي زونفون. دونك هذا هو الميساج الاول سي ديجا خصنا نثقوا في راسنا. الميساج الثاني راه il faut être patient. بعض المرات تنشوف الدراري ملي تمشي لشي مدارس ولا تيبغيو ينجحوا ولكن دغيا راه ما كاينش. انا 11 عام وتندرب باش نطلع لليفريست دونك 11 عام وعندي هذه الفكره يجي جامي لي سي طومبي ساليتي بالليفريست. il faut tenter des choses. قلت غنحاول نطلع لليفريست. il faut ما نخافوش من الفشل. الناس دابا ما تيبغيو يجربوا شي حاجه غير لا غينجحوا. اون بو با نجحوا كلشي. شي حوايج غتنجحهم في حياتك شي حوايج ما غتنجحهمش مي سي اون ايسيون اون سيزيسون لي زوبورتونيتي. انا مرات الناس تيقول لي لا ولكن هذاك نجح كان في الوقت المناسب في المكان المناسب. ولكن باش تكون في هذاك المكان في هذاك الوقت خصك تجرب بزاف الحوايج في حياتك تلقى الناس تخدم يقول لك شي واحد خصك تسافر باش تخدم شي قنت اخر سير ماشي تقول لا انا ما فياش بغيت نبقى فاش لا il faut essayer beaucoup de choses. Il faut être mais dans le sens positif opportuniste c'est-à-dire saisir les opportunités اللي عندنا. سبحان الله ترافير الهضره ديالك je me vois بزاف د الحوايج ça me fait vraiment plaisir. كمل ليا. Voilà c'était là mais c'est pour ça aussi تبارك الله عليك tu réussis parce que tu es quelqu'un qui a saisi des opportunités. Tu avais واحد الحياه toute tracée tu pouvais faire autre chose وقلتي لا انا هذه هي ما باسيون لي فلوغ انا je vais les faire الحمد لله tu les fais très bien. Et surtout, ce qui est important aussi dans la vie, c'est les Américains qui disent give back. Et là, ce qui me fait plaisir, c'est que اليوم تنجي بزاف الناس معايا parfois في مغامرات كليمانجارو كون باز ليفريست وداكشي وملي تنشوفهم وصلوا حتى هما للقمه وداكشي كيصرحك تنفرح. كل واحد فينا يقول راه لونيفير دي بوسيبل محلول ماشي انا تخلقيت في هذه الحومه في هذا انا ما نقدر ندير غير هادشي لا. Et même si on n'arrive pas exactement là où on veut on inspire les gens autour de nous عائلتنا وليداتنا باش يوصلوا عود اكثر منا. تنفرح ملي شي وليد تينوض تيقول لي انا بغيت نمشي للقمر تنفرح تنقول واه سي بيان حيت دابا ليفريست هو شاف القمر فوق ليفريست اي سي بيان il faut s'encourager en tant que Marocain ملي تشوف شي واحد نجح ماشي تقول لا حتى انا كنت باغي نديرها ولا لا تقول مزيان فرجيه ودير احسن منه. اكزاكتومون سي لا كومبيتيسيون بوزيتيف كي في كو البلاد كله تيطلع وتيتطور ان شاء الله. بتي ديرني ميساج سويفي القلب ديالكم لا فريمون شي حاجه تعجبكم وعارفين غتقدوا تنجحوا فيها تبعوها وما تسمعوش للاخرين. سيداتير تيقوا في راسكم وتيقوا في النجاح ديالكم. وجيسبيغ هاد لا بتيت اكسبيريونس ديالي ولاتكم شي دري مغربي اللي ما كان له حتى علاقه مع الجبل اللي فيه متر و70 ما كبيرش ما صحيحش هذا وصل ليفريست راه تنتوما تقدروا توصلوا لنيمبورط كيل اوبجيكتيف ان شاء الله. سي ماغنيفيك ناصر. واش انا نقدر ندير ليفريست نقدر نوصل ليفريست باش نمشيو الفورم بحال واش انت صحيح عليا صاحبي ما طلعش انت ما خاصش تصحى قلتي خص المونطاج سي المونطاج ولكن عرفتي شنو غنديرو نمشيو خطوه خطوه غنمشيو للتوبقال ان شاء الله غنبداو به توبقال التجمع ديال الوليدات امتى نديرو ريسامون هذه ما نديروها فولي شوف لي اون دات انا معاكم توبقال الله يتدير هادي فيها تشالنج صافي الدراري حيدوا على توبقال كاملين. ناصر ميرسي بوكو اخويا ميرسي خويا ميرسي بوغ هاد الطون عطيتينا استفدنا معاك بزاف اي اون فاز فوغ توبقال دوكو يقول مور اجي حنا نمشيو بعيد اونكور سيبوزون درنا توبقال ان شاء الله قول العام الجاي ولا بتيت دون 2 ans اسكي يا مويان شو ان بو نوتي كليمانجارو قمه افريقيا حتى هي بالي تشالنج ان شاء الله. انا كنت معاك وغا تاكومبانيو المسائل اتاي والمسائل دونك باش ماشي تجي تقول جيت طائس وما خدينا لا اتاي لا حلوه مسائل سور ليفريست ديما تندي معايا جوج الحوايج نعم سلو
والخليل. السلة والخليل. وي باسكو ما تيجمدش والحقيقة تيعطيني لا بويسونس مزيان. برودوي ماروكان 100% ماروكان. L'idée ديال هذا الفيديو سيتي بيان سور ديكوفرير شنو هو ليفريست، شنو هو تمشي لاكبر قمه في العالم اللي عاونا فيها ناصر بن عبد الجليل. شافنا بزاف د الحوايج ونتمنى ان شي نهار نقدو نطلعوا ليها. تحدي كبير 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 اللي خصو بزاف د الوقت. سي ناصر عطانا تشالنج ونطلعوا لتوبقا ان شاء الله. نجربوا نبريباريو لتوبقا باش نطلعوا ليه كاملين. الانسان كيتعلم ديما من الناس الاخرين. اليوم الحمد لله سي ناصر عطانا كاع لا بوزيتيفيتي ديالو، كاع لينيرجي ديالو، كاع ليكسبيريونس ديالو. كل واحد يقد يكون عنده ليفريست ديالو، سيتادير شي حاجه اللي باغي يوصل لها في الحياه وكتبان ليه بعيده وامبوسيبل ما كيبقاش يفكر فيها، خصو يعاود يفكر فيها ويعاود يديرها في البلاطو باش يشوف شي موين دي اريفي ان شاء الله. بور الناس اللي باغيين يتبعوا لي زافونتور تاع ناصر سور لا ديسكريبسيون كاين كلشي، انستغرام ديالو، فيسبوك والمسائل. في بوكو دو بيل شوز تبارك الله. ما تنساوش ابوناو في لاشين، ما تنساوش كومونتيو، ما تنساوش لايكيو لا فيديو كوم دابيتود. خليكم على خير الوليدات. تشو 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 با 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 تشوز. Hey, Camp 3. Camp 3. Nasser. Hey, put some music. I'm so happy I made it to Camp 3. Yes, yes. Second time. I was very tired today. Looks very happy. Pitbull with Pitbull. Thank Good. you, Sherpas. I love Nepal. أول مغربي في قمة ليفرست اليوم ناصر بن عبد الجليل. شكرا جزيلا كل الناس اللي دعوا معايا هاد الشهرين باش نطلع على قمة ليفرست. كون ما دعوش معايا كون ما يمكننيش نطلع حتى لهنا. عمري ما شحال نقدر نطلع حتى لهاد القمة. المغرب فيفا المغرب، ديما المغرب. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا ربي اجعل جميع دعوات المغرب والمغاربه ويحققهم ان شاء الله، ويشفي المرضى ويرحم المرحومين يا ربي امين، وينصر المغرب جميعا والشعب المغربي جميعا. موروكو. فاس مروكان أول مغربي على قمة العالم ليفرست. إن شاء الله يكونوا خداع آخرين. How's it? Very good. Uh-huh. We're going back to Camp 2. Uh-huh. We submitted yesterday and we're gonna spend one day in Camp 2 and after go to base camp with all the Sherpa, all the team submitted because we have the best team of Sherpa. Oh yeah. That's why it's important. Okay. And a little bit hungry because no more food in Camp 4, so we're going to Camp 2 to eat. Okay. Eating dalwat. After 2 months. Yeah. How do you feel? Very good. Very happy. I'm alive. How does it feel? I'm alive. How does it feel to be back in Kathmandu? Good. Very good. Shower. Yeah. Good food. Yeah. And fly tomorrow to Morocco. Yeah. Fantastic. Superb. Congratulations. Yeah. Thank you very much. Submitted. Yeah.